راه ترزقي، راه ترزقي، راه ترجع سيسك. والله دخل شي واحد القحبات امكم، يلا والله لا دخل شي واحد جيش الوكيل الملك، يلا راه ترزقي، ترزقي، يلا المراكشين والبطجه هي، البطجه، البطجه هي، البطجه، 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 المراكشين وكونوا رجال، راه فرقتكم بالتباع. يلا يلا والله القحبه دخل شي واحد وصل مع ديال وعاشنا ديال امكم. يلا حنا كنموتوا على فرقتنا وتنحبوا فرقتنا، ولادنا تيموتوا على فرقتنا، ما بغينا ندخلوا ما والو. وعاش الملك، عاش الملك، وعلى قبل الفرقة لا ولا كنتو مراكشين، انتوما مراكشين سامي ربي عمك. يلا الله الحماق عليها، تبع الفرقة المراكشين. لا راه باقي يدخل شي واحد، يلا والله الجميع راه باقي يدخل شي واحد. ها الباطجه، هذاك السي نعيم الصاف، يلا والله راه باقي يدخل شي واحد. يلا يلا تليفوني راه هو مشى، تليفوني راه مشى، يلا تليفوني راه هو مشى. تبعدنا بزاف هاد الفرقة، تبعدنا بزاف. البلاد اللي مشينا لها، البلاد اللي مشينا لها تقول لك اش هاد الفرقة، اش هاد الفرقة، هادي هي الكوكان، وفين هي الكوكان؟ المراكشيين اللي تيقولوا راه هي تليفوني، مشى ليا تليفوني. هادي تبع هاد الشركة، هادي تبع انا هاد الشركة. بلاد في المغرب ما خلينا حتى بلاد في المغرب في الكوكان، ما خليتها انايا وتبعتوا تونس وما خليت حتى بلاد، وتنحماق على الكوكان. وفين هي فرقتنا اللي بيجي الكوكان؟ المراكشين هاد الناس هادو تبع فرقتكم من الخارج، وعطي رزقي لهذاك ناعم، عطية شيك فيه 15000 درهم. ها الباطجه هي، عطية شيك فيه 15000 درهم من الصاب اللي ولدو. يلا نتوما مراكشين نتوما، يلا قلنا حنا واش مراكشين؟ يلا قلنا شدوا مراكشين، ما بقيناش حنا مراكشين. وملي كانوا الفوكي، ملي كانوا الفوكي في مراكش كانت الكوكان، الفوكي كانوا الكوكان، مراكشين ديال والو. لا لا دخل شي واحد، الفوكي. يلا لا ما دخلناش، يلا حنا راه ما بينا ندخلوا. شوفوا انتوما تبع الفرقة، وراه الفرقة بتباع وما بيها البطشه هي، ونعيم الصاف البطشه. انا منخاف وهاد الناس حابسيني. يلا علاش تبع فرقتكم المراكشين، راه بيبيعوا الفرقة ديالكم الصاده. يلا لا تدخل شي قوة، يلا هاي الملك، هاي الملك، تنحماقوا عليها، يلا الفرقة، بينا نمشيو للحبس، بينا حنا الفرقة، الفرقة بينا نموتوا. انا من خرط فلوسي، انا تيقول لي شي انا من خرط فلوسي، رزقي ورزقي ومن خرط. واللي بيجي الكوكان يمشي ليها، واللي كانت لنا جمعية، واللي بيجي الكوكان يمشي ليها، واللي كانت لنا فرقتنا، واللي كانت لنا فرقتنا. كاينه صاحبي، راه حشومه وعار عليهم. وبنا فرقنا، وبنا فرقنا، وبنا فرقنا العرض، وبنا فرقنا. الراجل الراجل هادي ندعي شركة ديال هادي ندعيها باش تجيب ويجي باش نحكي. والله لا باقي يدخل شي واحد، وعيط لي محامي، عيط ليه، عيط ليه، عيط ليه باش ديك الساعة المحكمة. يلا يلا والله لا دخل شي واحد. وعاش الملك وسيدنا الملك. هذا. بالله ما جاي عندكم فرقتنا تقادنا تنزع الفرقة. فرقتنا فرقتنا عباد الله. بهدلتوا هاد البلاد. وما كايناش الملائمة، الملائمة اللي هو الملائمة ما كايناش. السي نعيم شاد 200 مليون على رقبتو، على رقبتو 200 مليون السي نعيم على رقبتو. هاد المراكشيين كاملين اللي دار شي تصوير داخل وما كايناش الملائمة. راه على رقبتو المراكشيين. السي رئيس الجامعة راه هذوك الاعضاء ديالو حتى هما اللي دوزوا ليه المنحة، هاد اللي تتشرفوا الرياضة المغربية. حنا راه بغينا الرياضة المغربية تكون ليها شرف وتكون ديما الفوق الفوق الفوق، ماشي سيدنا الله ينصرو خدام ليل ونهار وتيجي واحد وتيوسخ الرياضة. يلا اللي واقع اخويا، انا منخرط معاك ككوكابي وكرئيس جمعية، عاطي شيك فيه 15 mille dirhams مخلص على ثلاثة ناس معايا، هزينا من الصندوق ديال الجمعية وخلصنا ثلاثة الناس 5000 درهم، 5000 درهم للواحد. لان نعيم فاش شفت لجنة مؤقتة قال لك اسيدي هذا السيد هذا راه دار لي الخيرات ب 5000 درهم، وجينا جوج ديالي دخلوا وانا ما دخلتش. علاش؟ لان ما خصنيش نصوت انا على التقرير المالي والادبي، خصني يدوز الجمعية من بعدا ديال المربوح وديال الورزازي 5 سنين ولا هي 6 سنين، الكوكب غادي غير في العشوائية. ولكن لقاو المدينة ديال هذا الجمهور، مالين هذه المدينة والله ما تيبوا الخير اللي سميتو لهاد الفرقة بالفعاليات، ماشي ولاد الشعب، ولاد الشعب تيطنزوا عليهم لان لقاوهم ما فاهمينش شنو هو التسيير ديال كره القدم. وحنا هذا عار عندنا من هنا ومن هنا، الكوكب ما كاين اللي خارج عليها هاد الناس بركة راه عقوفات و200 مليون اللي شد السي نعيم من الجامعة الملكية، زائد 43 مليون ديال لوطين ديال كورونا، و200 مليون ما حقش الجامعة تعطيها النعيم لان ما كايناش الملائمة، الملائمة باقي ما دايزاش. وفيك السي رئيس الجامعة وفيك السي وزير الشبيبة والرياضة، الملائمة ما كايناش. ها هما تيسمعوا، ها الجامعة تتسمع، دوزتوا ليه الفلاس 200 مليون ما من حقهمش هما يشدوها. الجامعة هما ويتحملوا المسؤولية. يلا يلا وبيت الكوكب، وبيت الكوكب، وبيت الشفاره، اش وقع سيدي الحاج؟ قول لنا 200 مليون سالت عليها هما عاودوها، هي اللي كتعاود. حنا دابا تنهضروا مع المنخرطين، قلنا لهم وياكم تشهدوا بالزور، ان شهادة الزور كتخرج من باب الجنة، حتى يصلي الانسان ويعبد ويتقى الله، ولا جا ولقى شهادة الزور، شهادة الزور راه غادي يخرج من باب، غادي يخرج من باب الجنة وغادي يدخل لجهنم. خصنا الانسان المناسب في المكان المناسب. يلا والله لا دخل شي واحد والو. وعاش الملك، والله ينصر سيدنا، وعاش الملك. الجامعة راه تديروا التخلوط، راه 6 سنين هاد الناس هادو ما دايرين الجمعيات، 6 سنين 6 سنين والله لا دخل شي واحد، والله السيدة دخل في حالات. زيد زيد راه ما هاداش زيد الجامعة. ما كاينش راه البادجه هاي يا خويا، هاي يا خويا، بركة راه عقلك، راه عقلك، رجع البركة راه تلقاها، راه ورشيد. عنده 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 هذا عنده بلاتي بلاتي زيد اخويا زيد زيد زيد. ما عندوش، ما عنده الوثائق اصاحبي، هو كلشي عنده. la carte اخويا، ها هي la carte تاعك اخويا. هادو كلهم l'équipe ديالي. la carte الصحفي، ها هو يجبد لك اصاحبي، يجبد لها فتح الله. شوف شوف الدراري ما تلقاوش معنا حنا مشكل، حنا خوتهم. صافي صافي. خويا ما سولتينا والو. عبد الله كي داير؟ تحياتي. السلام عليكم. مرحبا بخير استاذي، تحياتي بخير على خير. اش واقع اخويا؟ اش واقع؟ كاين شي حاجة غادي تكون.